أرسط زينة Human Rights Watch محلقات وررت حالتات كي عاقتو دمت حزبنا مخان زقدو رحقات أزيو زبراتات عن زمسجانن يخبل صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي أب زوج ومجلس حبيرو أب وردا جلان بعلت مويات عنا صوتاوي متقعتن فتنا قتلتن مفتسامو كاب بحالن هايمانوتن تجارو وتزازوخنا أكوي تجواري تبحيلو مينستر مكلخال مالي ساديو كامارا بعتقات بزتفتصم متقعتي كم زتقتل تحبيبو سلام تعنا هبلي كبراتن كبرانن ازي اغلغلوت فنو تግራይ TBS تلفزيون يو كاب TBS ورقاوي زفنو زينا براخه لمون كم وترو اواناوي حبريتاتات حيزو قريب له نلومي ميازيا 19 2018 عام تمردما اب زتفلالي عودتات زدهبو حدش تفصامتات حيزنا لكم قريبنا لنا انا ناتنايل فلقه حبيركم كتصنحي سناي مكتتال فلما Human Rights Watch محلقات وررت حيلتات كي عاقتو دمت حزبنا نمخان زخدو رحقت أزيو زبراتات عن كمسجان زجبوا يقبل صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي أب زوج ومجلس حبيرو قبل على حزبنا يبتصح زلو قفعي دون قبلن كاب عين إذن محبرسب عالم تخويلو زتسألن تزلو حزبنا تخرت نخركبن أبوش تعدن وتان زلو ميدياتات أبز قداي تخرت نخجبرو اتمحبر تصويعو صلال تكالات السب أو حاجزات بزي جدب نابت مزابلتن خبتحو أطبقنا نحتت قبل قليتهم زرزر لنا أب واناو خونتات أديبو كاب صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي زوتوها بمجلسي ورار خلتش هن 13 عام تمرت سيبو أبلع الحزب تجراي استنبر عصوان كبان أب عالم كاب استراي عصوان كبان بنو حاتن بزبص حسابون نواتاون عنوة تورادر زي ترخبو خوينو تمزجيبال ليبل دحري مختامو على بريتوريا خونتاتنا بنبر كملوس يوم زبل تصفى كوان تنبره بتحوستن ملكعن معويلو ملا حزبنا أب كبير سلاحتاوس انتات ودي غير كبيبل في اللعب تحت ورارت حالتات اوكوبايد تيغران تيريتوريز زلو حزبنا نزح على فوش 6 عامات كاب عين محبرسب عالم تخويلو نمسمعو زدنصو غفعتات እና በጽሖ ይርከብይብል ስቃይን መከራን እዞም ውጽዓት ናብ ዓይንን እዝንን ዓለም ክበጽሑ ንዝፈተኑ ዘሻራውያን ሚድያታት ውሽጥ ዓድን ወጻን ከምኡውን ትካላት ወሃብት ሰብኣዊ ሓገዛት ፍሉይ መእተዊ ፍቃድ ብዝብል ምኽንያት ከይኣቱ ብምኽልኻል ዝኣቱ ድማ እናሳደዱ ብምእሳር ግፍዓዊ ተግባራቶም ኣጠናኺሮም ቀጺሎም ኣለዉ ይብል ንኣብነት ቀዳም 12 መጋቢት ላዕለዋይ ኣሰናዳኢ ጋዜጣ ሪፖርተር ፍሉይ ፍቃድ ኣይሓስኻን ፎቶ አልዒልኻ ወዘተ ብዝብል ምኽንያት ኣብ ከተማ ሕሞራ ሰለስተ መዓልታት ተኣሲሩ ከም ዝነበረ ይፍለጥ ይብል እቲ መግለጺ እዚ ኣብ ፍጹም ዕጽዋን ክባን ጥራሕ ዘይኾነስ ኣብ ትሕቲ ፋሽስታዊ ባዕዳዊ መግዛእቲ ወዲቑ ዝጸንት ዘሎ ህዝቢ ምዕራብ ትግራይ ድምፂ ንምዃን ሓደ ጋዜጣታትን ትካላት ሰብኣዊ መሰላትን ዝተፈላለዩ መንገድታት ተጠቒሞም ውስን ሓበሬታት ኣብ ምግዋሕ ይርከቡ ይብል እቲ መግለጺ Human Rights Watch 14 ሚያዝያ 2018 ኣብ ዘርጉ ሓበሬታ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ብዕሊ ተጋሩ ይበጽሕ ዘሎ ግፍዒ ብውስን መልክዑ ኣቃሊሑ ኣሎ Human Rights Watch መሕለኻታት ወረርቲ ሓይልታት ከዓገቶ ድምፂ ህዝብና ንምዃን ዝኸደ ርሕቀት ኣዝዩ ዝበራታታን ዝምስገንን እዩ ዝበለት መግለጺ ካልኦት ትካላት እውን ተመሳሳሊ ተበግሶ ክትወስዱ ንጽውዕ ይብል ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ሓይልታት ዘሎ መላእ ህዝብና ይበጽሕ ዘሎ ኩለመዳዊ ጸገማትን ጥሕሰ ሰብኣዊ መሰላትን ስዒቡ ካብ ዝኾነ ይኹን ግዜ ንላዕሊ ኣብ ኣዝዩ መሰንበዲ ኩነታት ይርከብ ነዚ ኣብ ግምት ብምእታው መንግስቲ ኢትዮጵያ ፈለማ ኣብ ልዕሊ ህዝብና ይበጽሕ ዘሎ ግፍዒ ደው ክብል ብምቕጻል ካብ ዓይንን እዝኒ ማሕበረሰብ ዓለም ተኸዊሉ ዝጸንት ዘሎ ህዝብና ትኹረት ክረክብ ምእንታን ኩሎም ሚድያታት ውሽጢ ዓድን ወጻን ከምኡውን ትካላት ሰብኣዊ ሓገዛት ብዘይ ገደብ ክበጽሕዎ ክግበር ኣጥቢቕና ንሓትት ይብል መግለጺ بتزامد زينا كونتات تمزابلتي دحر سممع بريتوريا كمحيشو انتبلنا كوننت اتسممع جن اب ازيو زتحساسب بركبت حلو قبل صلال سيفيل محبرسب معراب تግራይ ገሊጹም صلال سيفيل محبرسب معراب تግራይ نبيت صحفة قدماي منستر إثيوبيا كوميشن سباو مسلات بعل مزي ميديا امباسا أمريكا حبرة أفريقيا لوخ حبرة أوروبا نهيومان رايتس ووتشن أمنستي انترناشنالن أبزل أخو ملأختي هزبنا حلق انتبل تقرعو سقاي سيفيلات بعقنن بخبدتن ان حيل بممصو قدتات سرعاتاون قصالن تحسات نهلاون كبرن هزبنا اب حدغا زئت خويني قصل كم زلوم ات محبر غليصوم حزب معراب تግራይ بخببا فرحي مسرتاو مسلات مغفاف زتللي خنتات تصاوير قصللو زبله صلال دمر صلوانا يزوم تحساتات نمحبر سبات اب عميق ጭንቀትን ዘይርጉጽነትን እትይዎም ከም ዘሎ ገሊጹም ህልው ኹነታት ተመዛብልትና ኣብ ግምት ብምእታው ውሑስ ብዝኾነ መገዲና መረበቶም ንኽምለሱን መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ሰላማውያን ሰባት ዝፍጸም ኩሉ ዓይነት ግህሰት ሰብኣዊ መሰላትን ብቕልጡፍ ደው ንኸብሎ ናብ ምዕራብ ትግራይን ካልኦት ዝተጎድኡ ከባብታትን ንምእታው ዝነበረ ኩሉ ገደብ ብዘይውዓል ሕደር ክለዓል ከም ዘለዎ
أتحساسيبو مراقب معخناتن سبعو تكالاتن كم أون تكالات سبعو مسلات نتخونتات نمتصراين صاب نمقرابن ملؤن بزي انكفات كرخبان كفك أدلن كم زلون إذا تحساسبت صلال كم أون محبرسب عالم تحتات النت جلوس النت نخلو الطوفن زتواددن سقومتات كوسد لو قبل صلال سيفيل محبرسب معراب تجراي أبزل أخو دبدبي أملاقيتهم عالم لقاوي تكال تحلق سبعو مسلات هيومان رايتس ووتش أب تحت وررتن أب مأخلات معقبن كل ملكعات سقايز بس حزلو حزب معراب تجراي عمل كيتو زوج أو علاو تبصب زمسجانيو قبل ودب حوحات أب زوج أو مجلس حبيرو هيومان رايتس ووتش بقت عالي تحت الجينوسايد ناب فتح كساب زقربون وحسنات حزبنا كساب زرقاقت إن زجمرو سبعو تلأخو أنا خيرو كم زقتسل أمنة أيو قبل ودب حوحات قليتهم أبايتن مريتن حزبنان حدشت سفرتي عدل اللوزبلا ودب حوحات عجاءتي بتعرو زنبر حزبنا معالتاو سرحون حارموو أب سناي فقاد وررت وديقو يساق خمزلو أقالحهم كاب معراب تقراين تسلمتن وطاي أبزلو خبابتات زنبر حزبنا دما عطوان كبان تأوجوو سرحتنياتات منقستي مهايو تخلكيلو مسرتاو شقطات الندادن ناب تقراي كياتو تخلكيلو بانكتات بزيت إرا جنزب كترفا بمقبار حزبنا زركابو زعقورو جنزب كييتك أم تفريدو اللو قبل زقالت حوحات كاب زحاليفون سرعات بلتسقنا داقم ملوء تقراين مورار أبز هنددلو زلو اوان نسمع بريتوريا ملوء بمفراس لو علاو مريت تقراي زقرارس وسانة أب محلافن نهزب تقراي كاب سمع بريتوريا وطاي ببينا وسانة اوان نتسان حيت قزياو محدار بمنو حنز جمرو جونوسايد نمملا أب زوفر اللو اواني نازلنا كبل قليتهم حزبنا ون بزتفلالي مقدي سرعات بلتسقنا نتسمع مسار حقيرو يطفئنا يوزلو إنا بلخ العلوت صنح حتو بمملاسو بزلع على نايك آل سوانا دقافو يقلت الله خبل نزبزق نياد جمير وزلو من قستنا يملس زبل قوس حزب اللو وزبلو دقاف قليتو نايزي مرأيا دمايبل ودب حوحات زاقيد أبز تقايدو مدرخاتو ون حزبنا ماخلاي كوميتي ودبنا حوحات الزحلفو وسانة مملاس زتون زف بيت مخريم ملسن مسل عرسم حدرا حزب تقراي زقونات فوسانة إنا تحلالف بمخانو بقلطوف ناب تقبار كساقاقر بحد دمتي الرقاقص اللو قبل قليتو حتونا حتو هلونا إزبالة اتودب نزون ودبنا حوحات ازي أب حزبنا زفت أمزلو جنوسايد أبكيعو هلونو كاو حسن واقاز غفللو عرسم حدرا خم اون مسل عرسو وسانو نمرقاقات أب زكايدو زلو قالسي مريح إجامو كوات أي قالس كم زلوم حبيروم هيومان رايتس ووتش زوج أوت أبطاب بودب حوحات زتفبرخ أيو كبل نتي أب معراب زلو زي حقاو من محدار زمرح زلو دمك أزودو زنقفة اتودب اتتصابصاب حسوتن زي الرخبن يوم بالو أكالك أدوم جبنو مخانو أبرهم بستزامد نتبي أبن زتبحال بهرتنينت أمحراز مبقسيو ودب محارا اتوم بهيومان رايتس ووتش زوج جبنات فوليك ولا احتاج تقلبيهم قبل أبرهم أبز قداي زي منجست فيدرال زبلو نجر زي مهلاو نبوزحات تعذبتي زجرم كوينو يحلف اللهم أب ورداج لا ما أخل مبأتاو كنكن تعنا طابيات عنا أسايمة قبل علنا استبعالتو مويات عنا زتفتسمة فتنا قتلت كخلنا نزقبو تقباري قبل محبر السبت عنا تقراي أب زوج أو مجلس حبيرو سرحتنيات عنا بسرعة مهيان ترف ساعات كي تقفلو أب ملوء تعجستن تقادلون كم أون تسفاكي قرأت أجل قالوا عنا إنها بابزل الأوان كم زعينة فتسام مرأيو زحزنن زينو بروني قبل اتمحبر قليتهم أب سرحتنياتات عناب تدقاقا متقعت زبط حوزو سر تمتقات آنسو قمتي كلالا حقن بزي مهلاو اتوم فتنتات كقادو مخنيات كم زخونا مسبرهم نزين مكل خالدما منقستي عقم كم زي سانا أبرهو قبنياتات ناب فردين كقربو كلو زكالو نخقبرن كفليت مهايا سب مويات عنا بأقبابو نخفلن اتمحبر سب مويات عنا قليت اللهم زرزر لنا مجلسي كاب محبر سب مويات عنا تقراي زتوهاب كاب زتتعيشلهم فلما مرحن علامان مسارت أبالاتو مرققاتيو كاب زي بمقاس بوزحات زتبابعو صريحون استجمرون كوانتالو غنا بوزحات زي تفتصمرلو يبلئت مجلسي كاب زيهم كبرن كلالا حقي زلوهم كاب تقلعينت ناس عزخونا سلام تسمعو وزقلقلولو مچو كونتات اي تفترلون تقراي بعال مويات عنا كتفري بوزح واقات خفل جنسان مسارتاو دليت مملع كاب علت ناب علت عد غيرو مسرحن مويا مغيار كمام مارس وسيدو يفلس الله يبلت مجلسي متنا سعوين ولا بقصراي السلاح إثيوبيا عب تحت السهرة أفريقيا كاب زلوا استحات حيل سبت عنا كم زلوا مرداتات يحبري بلت مجلسي عب إثيوبيا حدا حافشاو حاكم نتشعة شحن 907 حدا نرس حدا شحن 705 حدا ميدوايفري
ወይ መዋልዳን 5491 تخون ኣብ ትግራይ ሓደ ሓፈሻዊ ሓኪም ን24911 ሓደ ነርስ ን2373 ሓደ ሚድዋይፈሪ ወይ መዋልዳን ን8637 ህዝቢ የገልግል ምህላው መረዳታታት ቢሮ ጥዕና ትግራይን ሚኒስተር ጥዕና ኢትዮጵያን የመላኽትን ክንደየናይ ጻዕቕ ስራሕ ተሸኪሙ ከም ዘሎ ብቀሊሉ ንምርዳ የኽእል ይብል እቲ መግለጺ እዚ ካብ ሃገራዊ ብልዕሊ 50 ሚታዊ ጉድለት ከም ዘሎ የመላኽት በዓል ሞያ ጥዕና ብዝጎደለ መጠን ስርዓት ጥዕና ይዳኸምን ሳዕቤን ሕማምን ሞትን ይውስኽ ምህላው ዘረጋገጽ ምልክት ይብል መግለጺ ማሕበረሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ኣብ ከምዚ ሕጽረት ሓይሊ ሰብ ዘላ ትግራይ ካልኦት ውጽኢታዊ መጽንሕን መተባብዕን ስልትታት effective retention and motivation strategies ክንዲ ምድላውን ምትግባርን ወርሓዊ መሃያን ክፍሊት ትርፊ ሰዓትን ዘይምኽፋል ሕጊ ከለላን ውሕስ ከባቢ ስራሕ ቦታን መንበር ገዛን ክሉ ዘይምግባር ሕልፍ ሓሊፉ ኣብ ምብራቃዊ ዞባ ወረዳ ጉሎ መኸዳ ንመማህራን ዝግብኦም እኳ እንተኾነ ፈልዮም መሃያ መሃቦም ዝያዳ ሰራሕተኛ ጥዕና ይድፋ ምህላው ግልጺ ኣሉታዊ ስጉምትታት እዮም ይብል መግለጺ ሰራሕተኛ ጥዕና ንብዙሕ እዋን ስሩዕ መሃያን ትርፊ ሰዓትን ከይተኸፈሉ ኣብ ሙሉእ ትዕግስትን ተጋድሎን ምንተዛ ምጎጎ ትሕልፍ ዛንጮዋ ብዝብል ተስፋ ከይቆረጸ ግልጋሎት ጥዕና ይህብ ኣለው ይብል እቲ መግለጺ ኮይኑ ግና ኣብ ሰራሕተኛ ጥዕና ብተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ዘብጽሑ ዝውሰድ ተመጣጣኒ ስጉምትን ከለላ ሕግን ብዘይ ምህላው ብቃላት ንምዝራብ ብዘሰከፍ ካብ ትግራዋይ ክብርታት ፍጹም ብዝወፀ እሞ ከዓ ኣብ ሰብ ሞያ ጥዕና ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ዝፍጸም ዘሎ ካብ መንግስቲ ቁፅፅር ዓቕሚ ንላዕሊ ኢልና ኣይነኣምንን ይብል መግለጺ ኣብ ትግራይ ኣብ 2018 ዓ.ም ብማሕበረሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ዝፍለጡ ምጽራፍን መፍረራሕን ከይሓወሱ ኣብ ልዕሊ 6 ትካላት ጥዕና ዝሰርሑ 11 ሰራሕተኛታት ጥዕና ካብ ስፔሻሊስት ሓኪም ክሳብ ታሕቲ ወሰብ ሞያ ጥዕና ፈተና ቅትለት ዕስለ ፀታዊ መጥቃዕቲ ተቀጥቂጦም ተኣሲሮምን ካልኦት ተፈጺምዎምን ይፍጸምን ኣለው ይብል በደል ኣብ ሰራሕተኛ ጥዕና መሊኡ ፈሲሱ ይብል ካብዚ ዝቀጸለ ኣብ ወረዳ ጭላ ጣብያ ጥዕና ኣሳይመን ከላ ጥዕና ጠራውር ኣብ 4 ደቂ ኣንስትዮ ሰብ ሞያ ጥዕና ዝተፈጸመ ፈተና ቅትለት ፀታዊ መጥቃዕትን ስነልቦናዊ መጥቃዕትን እዩ ክንዲ ዘኸለስኹ ኢደተነኸሱ ኮይኑ ሕብረተሰብ ጥዕና ንምስጓምን ሕማማት ንምክልኻልን ኣብ ዝግበር ሓደ ተግባር ዝኾነ ጸረ ትረኮማ ክካየድ ዝቀነየ ብ16 ሚያዝያ 2018 ዓ.ም ናብ መንበር ገዛ ኣምሳኣትወት ከባቢ ፍርቂ ለይቲ በር ገዛ በተንዲኖ ሰይሮም ብምእታው ብዕስለ መንእሰይ በተደጋጋሚ ፀታዊ መጥቃዕቲ ኣብ ሓንቲ ንእስቲ በዓልቲ ሞያ ጥዕና ፈጺሞም እዮም ይብል بمقصال ميازي 18 ዓ.ም ለይቲ ናብ ጣብያ ንስራሕ ኣብ ዝተዋፈራ 3 ደቂ ኣንስትዮ ሰብ ሞያ ጥዕና ኣብ ኬላ ጥዕና ደቂሰን ዝነበራ ንዋርድያ ብሓይሊ ብምስጓጉ ዝፈተንጎ መጥቃዕቲ ሳላ ከባቢ እቲ ህዝቢ ሓገዝ ካብ ከቢድ መጥቃዕቲ ድሒነን ኣለዋ ይብል እቲ መግለጺ ማሕበረሰብ ሞያ ጥዕና በዞም ተግባራት ዓሚቕ ሓዘን ኣብ ቆጥዕዎን ኮኒንዎን ኣሎ ይብል እዚ ክብሪ ከያብካዮ ጉልበቱ ፍልጠቱን ክእሎትን ምምዝማዝ ይካል ካብ ዝብል ዝምንጩ ዝምቡ ኣመራርሓ ዝወለዶን ትግራይ ሰብ ሞያ ጥዕና ከህልዋ ዝገብር ሓደገኛ ተግባር መሳርሒ ዘርኢ ምጽናት ስልቲ ይብል ማሕበረሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ስለዝኾነ 18 ሚያዝያ 2018 ዓ.ም ማሕበረሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ኣመራርሓ ቦርድ ዘስዕቡ ውሳኔታት ኣመሓላሊፈሎ ይብል ቀዳማይ መግለጺ ምውጻእ ገበነኛታት ብቁልጥፍና ብሕጊ ክቀርቡን ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ بمسارة 4 سنة 2017 عام تمرست والسنة بقلطف بمسارة هجرة أواج 1362 إزبار 10 ممرحي كلالان حق سرحتنيات عنا تقرأ كدالون كتكبرن يبل خلاي كسابو حسنا زرقاقز أب ماخل مباطا وكنت عنا سرح زلو سرحتنيات عنا أب ماخل التوررات لا الناصر حقص أنحوم سالسي أبو رادات لا سلام وصل في مس مدارك تأكلات مالتون ودارك أنسين محبر أنسين كايد مجلاو يجبرن بقصالي علوتو زوسن يخون يبل حزباو اخيبا كايد نممحدار ودرا چلان زوبا ماخلن صاوعت كجبر يبل ربعي سرالو مجلسي نممحدار ودرا چلا ممحدار زوبا ماخل غزاو ممحدار تግራይ ቢሮ ጥዕና ትግራይ ቢሮ ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ደብዳቤ ይወሃብ ብተወሳኺ ንመራኸብ ተሓፋሽ ትግራይ ውን ይላኣኺ ብል እቲ መግለጺ ሓምሻይ ኣብ ምብራቃዊ ዞባ ወረዳ መምሕዳር ጉሎ መኸዳ مايا ورح مقابيت 4 ورحي كفلي ترف ساعات كي تخفلو بتعقست ليتن قتل سرح زلو سراحتنا طعنا ابي كيبصح بزبل تعبيت حزب قلقالو طعنا كيركب خونا إلكا كم استفصمنا امن بالمرتعو دما 17 ميازيا 2018 عام تمرت نما مهران قبوم كوان تخونه فوليوم مايا مخفالوم زيارة سراحتنا طعنا يدفع مهلاو قلصو التاو سقمتታት እዮም ስለዝኾነ ማሕበረሰብ ሞያ ጥዕና ትግራይ ኣብ ወረዳ ጉሎ መኸራት ሰርሑ ኣባላትና ሰራሕተኛ ጥዕና ዝግበአኩም ክብርን ክፍሊትን ክሳብ ዝፍጸመልኩም ንዓርስኩም ንስራሕና ብትካላት ጥዕና ከይትኸዱ ንጽውዕ ይብል ነዚ ስዕቡ ንዝፍጠር ጥዕናው ጸገማት ተሓተቲ በበብርክ ዘሎ ኣካል ምዃኑ ነፍልጥ ይብል እቲ መግለጺ
أب وردا جلان بعلت مويات عنا صوتاو متقعتن فتنا قتلتن مفتصامو كاب بهلن هايمانوتن تجاروت أزخنة أكوي تجباري تباهلهم. أزز بلا بريزيدنت محبر سب مويات عنا تجراي دكتور فسها شبر مستقلنا بزنبرو نايسل كتس عن حيتيوم. أب وفريز أرتراكم أزوا علت تابعلت مويا. أبو الدقت ليتي برجز أبتين دينو قد قيتهم سيرهم بمئتاو من أسيات بتدقاقامي صوتاو متقعت مبصحهم دكتور فسها قليتهم. أتوم أتي أكوي تجبار فتسومو أكلات بحق نخحتتون تحتاتنا نخسفن بو بالكأت تجبار أبخالي وجن كي يدقمم هاراي سقوم تكسر كم زلوون دكتور فسها حبيروم مثل دكتور فسها الشبر زكايدنا ينايسل كتسان حيت تقطعتيلنا الملس يعني فسها شبر بحال من محاصلنا بأننا متحاوري بريزيدنتية أوردا كلا عفش بش اللي عفش بش حنتو عتزوجح حنتي بعد مئات إنا نرس أو ممكن خاصة حتى نصير تراكمة برخا كذا نكال لعرف تفعت تخون بيديو سحوا علا تملسان ريبورت أريوان نجزء محضر مسكدت كساعة 5 ترى عند كشوعة أزل ليتي من أسي لعدة بعد من أسي تنبيه كمعطو ويعم سيرم نوع العزيعة بفيرم مع شباب مستار فتنا غفلات من كل نصير يتخيلوا الذي أوجردا حدش مجال يكون ترجع من السن نجاراتي كنا دكان حلوين على الاستوديو قديم وتاوي كابتن كبداي دكانستيون يتوردا خمس تعنا كنت رول لي لو مزوجون نخالف ثلاثة تنبعنا فرح بنيات أو حبس نروح تراور بحال أبيعون كم في فتنة جيرام تورديانا كتيرنا في كلا خباريرام تمساعي ويلا مسكودو تنمشتل قصرو ويلن ثلاثة من عشرون كم جيرو فتنة أنا إذا معذوكه فتنة عندهم بالجلاد الوني ناس وردا زي عبسون بروح بحال مع خير كلا السريو كنا يتحمتوا العقعة بعرف عصات بس نعرف شو عصوا كحدنا ورقة الأسايم بحال مع خير العي مالتي الناوي دعني نسمع عندنا اللي وقعت خليتنا حصل الحمد لله هذي أسايم بحال عجوم تفيهم تصوني على تفيوا وراح تشارك ترى على خصم دكيشة يعني هنا بنجرزي أو عاوز يبحثون برستورنا كل واحد متكعفي يبدأ مخانو كسر لازم نحاول تحزوني حبرنا تلاقونا حدي كان حرف ما تعنا مش تكاوز له ما تعنا حلفتي بصورة ده من هذا تأكلت نجد على نقاط وتسيتو هذه معجزة مثلا تنسوات تعمي جوات مسجد لجهنا هذا قلنا ناي إن الثانية فرحت بفاتنا فرحتي صراحة قديفهم نوعه دخون بطا نقول نعرفين آخر تعبيرات سلام كلنا نهدي قدرجلو فتوحشنا وحس مسكنا نجري مسرع بطلهم الخليل خل الناتهم إذا حدي تنتظر ترتي لك تحدي يوم يثلث يوم بنزول حدي قوة مكعلن تنوي يحلون زلنا عن عم محنا أو صدقوا خليكا في الفترة بعلمات عنا يكون ثالث رحلنا تريدوا أفتكا ويكونن بعقله وجن ما جرينا أنا عبسون بروحون تراور عنا كلا قدومت عنا كلا شيء نورن بتعني كافتش عن شراور جايزيو نلبحيو 3 ساعات كلكا خكيكي بالعلكا خطفتن تعيدنا كلا بسنكين تتقن ما يسوي حاجة حبرت راكي هنا في الدنيا تتقن تعاطي ذنو بزرنا تعاطي تعيدنا كلا بالنوافل نايتر تراكما وفيل كيدل أختي على حكم ذو على دكان السيون سنا سناول يوم هلا وارديا ونور توارديا كبيرون جن توارديا على تتواررو يوم كعد الصوت طويعهم تنقل ولا يسمع أوياس بجبرها
تبكي حسول لزنورة فتنقل عمسل إحنا الواقع صوت عمسين إحنا نبل بناي إثيوبيا نتعنا بناي نود في العالم بنجات نترحلون نتكعتي أكاديو إذن كابتجراوينات كبرتات بتعام زوجته كابتجراوي بيجلد جن حذي عليه درجة 5 لنا الملاك الفرنساوي تغيرلو ناويما نقول حيمانتاوي سبوتاتو توسيدو بعدنا بنقولوا أكلات كنقات أنا يبغى أكيدا بدون سنجلو حزون لا تمالي نتمازل نبض مازوجر استدفرت والعون بحط أكلات علينا نقوله العون عادي حدي كفتكاوي يا بين أوصلون يكاتلوا حمزلو قال أكلاتهم سركان نادولوا يفرارحوا حمزلو كنزبال ناي بعض حمد الله بك حدار قبلكي وخمسة سجل لنا قتلكينا جاءت لنا كتاينا لو زعتوا كنا تخاطروا يفرارحوا الحمد لله في مديننا يعني لا يحق خبطات من تين مجرد عامسين يكونن كاليس راح خسر تغليو يوم أفكار إننا جلو خبرات أمنيسي تحط في الجفنة بتر اللي حسنا فني محاسمات عنا أين وصلنا حاجة حدا مجلس مدبرينا مجلس صحة الدالعيو تمسكنات عنا وحس كالفنتخاري كافتخاوي وسام أول دا ختمة نايت وردا وانا مأخذ كلا كسرحو يقدر نقدر قدر كما تاكلهم باللواء تزين لازم أو يحتاج يقدر بتاخذ الجلوس اللي يخلو سؤالي مسكالات مدارس أسرار مدارس أنتم مخاربة أنستيون تتخاذ اللي هدو غنكا سلام صرت دولار نهيز من لعل تبيرو شديد حجريت أو مدرسي كنايت ده بيقدر كايدا كخدو سجون تخسر وحس بخن استفاكها وكفتر ده بيقدر كايدا هم كدنا أو كم أخل كعام نظام محدار مع أخذ جواب محدار هذا بريزيدنت مدير صحفيات نقول الجامعة هذا شيء رأيه نقول أنت محرك في ما ودي أتمون ده بيتات بالصح من بداياتهم كنت حسام قول لهم ونجربي عطوز خمس يمكن مثلاً بعنا بعنا كلنا حق خوها أو الساعات اللي كم تفرقوا بعنا بعنا نايتر في تقول صح مش السلام هيا توحيد وسداد حتى كلات وردات أقول لي ورداون أكمل نقول ما خلاص مثلاً مهران هو مسمى بعنا كي حالك دموز كسرح مصباي دروكا أو سوايا أفاضل حتى ما تجمعنا كم أكيدا بيت خط المحل إذا تجمعنا إن الله يغني لي دكتور كابز زعباز كي وطانا بيرو طعنا تግራይ ኣብ ዞባ ማእከል ወረዳ ጭላ ሰራሕተኛት ኣብያ ጥዕና ኣሳይማ ኣብ ዝኾነት በዓልቲ ሞያ ጥዕና ዝበፅሐ ጾታዊ ዓመፅን ፈተለ ቅትለትን ዝተሰምዑ ሓዘን ገሊጹ እዚ ዝተፈጸመ ገበን ኣዝዩ ከም ዝኹነን ኣብቲ ዘውፅኦ መግለጺ ሓቢሩሎም ናብ 17 ሚያዝያ 2018 ዓመተ ምህረት ዘውግሕ ገበን ፈጸምቲ ኣካላት ናብ መንበሪ ግዳይ ማዕጾ ሴሮም ብምእታው ጾታዊ ዓመፅን ፈተነ ቅትለትን ከም ዘካየዱ ካብ ቤት ጽሕፈት ጥዕናት ወረዳ ረኺበዮ ብዝበሉ ሓበሬታ አረጋግጡ ሰብሞያ ጥዕናና መሃያ ይኹን ካልኦት ክረኽብዎም ዝግባእ ጥቕማጥቕሚ ከይረኸቡ ኣብ ብጣዕማ ጸጋሚ ኩነታት ኮይኖም ህዝቦም ንምግልጋል ለይትን ቀትርን ኣብ ዝሰርሕሉ እዋን ከምዛ ዓይነት ዘነውር ፍጻመ ከጋጥሞም ከሎ ምርኣይ ኣዝዩ ዘሕዝን እዩ ክብል እቲ ቢሮ ገሊጹ ቢሮ ጥዕና ከምዛ ዓይነት ኣነዋር ተግባር ዝፈጸሙ ኣካላት ናብ ሕጊ ቀሪቦም ግቡእ ፍርዶም ክረኽቡ ምስ ዝምልከቶም ኣካላት ብምውዳብ بعتوب كم زسرحن سرحتنيات عنا ترجعهم حزبهم كجلجلو منجستي حبرتسب كالوت زملكتهم ودابتاتن أكلاتن صلال كخونوم اتبيرو تصاوعي تقريبهم سرحتنيات عنا بزقات ومتسقمات كيت سكونكم حزبكم نمجلجال تريو وبزلهم تبجسون حاليوتن بيروت عنا تحبين يزبلن تخون يقات ومزلو تسقمات المفتاح بيرونا مزملكتهم أكلات بموداد بالعل تخرج كسرحية كبلون قالاتي لهم كاب زينا وصاي
روسيا أب مالك فتسم استحسب علوا منجست كم زفشلت جليتا بناي معرباويان تكالات سليا سلطانو كساب 10 أبالات مس جنبار حرنت أزوادن القايدان استأساسرو حيلتات قبل علم منجست مالي بقدي سوريا تفتسم علوا منجستي بناي روسيا أفريكا كوربس كم زفشلة تجليتهم أتي أب كتماتات كيدالن جاون زتوادد متقعتي يوكريناويانن كاب أوروبا بخرايز متسو سراويت زساتف خوين بزمناوي معرباويان هاجرات زتسرحو كم ستينجيرن ميسترالن زأمسلو أطوار كم زتدقفة اتوتهدراو كفلي أفليتوم كوربس أفريكا روسيا أب زوتو مجلتي وتهدراتون مكونناتون بمدب معرباويانن يوكريناويانن أسلت أنتي زمرح عطقات بوجلتات كم زفشلون منجست اتهاجر كاب مفراس كم زدحانون قليتوم ازفت أمزينتي أب مريت أفريكا أب منجو معرباويانن روسيان زنبرن حنح زحول وطري ناب حدش درجة زبصحو كخون كم زغلن نجيوبوليتيكاو كونتات مالون أب لعل نقحات زأتون فتسامة يتبعيلون مينستر مكلخال مالي ساديو كامارا بعطقات بستفتسم متقعتي كم زتقتل تحبيرو ات مينستر ابغزو بعطقات علامه بستجبر متقعتي كم زتقتل وهاب قال منغستي زرغاغص خوين بسنبت 18 ميازيا 2018 ابزهابو مغلطي بمقتلتي ات جنرال منغست مالي زتسمعو حزن غليطوم ات متقعتي استفتسم اب كتما كاتي زركب منبر مينستر مكلخال ات هاجر 18 ميازيا 2018 عام تمرت مس القايدان زتأساسر عطقاتن عمصتي توارغن بزكايدو وحبراو سرحيت مخانو تغليصوم جنرال ساديو اب 2012 بتخطاتالي علوا منغست سلطان زحازه وتادراو منغست قلف سبينيرو كم صبصاب الجزيره نيكولراوي حايلي نسلام دق سباتن بر نطفات كوعلي بلون كبلو رئيس ليقان ጳጳሳት ሊዮ ገሊጾም ኒኩለራው حايلي كل ግዘን ህይወትን ሰላምን ደቅ ሰባት ንምሕላው ጥራይ ኩዕል ከም ዘለዎ رئيس ليقان ጳጳሳት ሊዮ መበል 14 ገሊጾም رئيس ليقان ጳጳሳት ሊዮ ነዚ ዝገለጾ ብምኽንያት ዝኽሪ ኒኩለራው ሓደጋ ቸርኖቤል ብዛዕባ አጠቃቅማ ኒኩለራው حايل መልኪቶም ኣብ ዘመሓላለፍዎ መልእኽቲ እዩ እቶም ጳጳስ ኣብ መልእኽቶም ሓደጋ ቸርኖቤል ኣብ ሓበራው ህልና ደቅ ሰባት ዘይሃስስ ኣሰር ከም ዝገደፈ أزخاخيرهم أب 4 هاجرات أفريقيا ناي 10 معلتات عدة دحر مكيادهم أب قربا أوان ناب فاتيكان استملسوا أتوم رئيس ليقان ጳጳሳት إذا حدقا حزون كاب متقام حدقنياتات تكنولوجيات النازايد بمخادو عبي متنقطع يكبلو قاليتهم بتوساخ يبلو أتوم ጳጳስ أب كل درجاتات وسانة بتقببن حلافنتن كهلون أتوميك ساعات دمان هيوتن سلامن مدقافت رايكو عل تقويعهم كبل رويترز أبتيبهم نتسقاتات مدري بممزماز دماوي وقعات بمكياد ويدما بزخونه يكون مجدي كفءات بمزرقاح سلامنا نمتعينا نزسرقو شفاتو كنرسوعم يبلنان كبلون قاليتهم اللهم እቶም ጳጳስ ናይ መጀመርታ አሜሪካዊ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት እንትኾኑ ብግልጺ ንኩናትን መልክን ብምቅዋም ዝፍለጡ እዮም ዩክሬን መበል 40 ዓመት በዓል ቸርኖቤል ኣብ ትዝክሮ ዘላ እዋን ምስ ሩስያ ኣብ ዘካየደቶ ናይ 4 ዓመት ኩናት ተመሳሳሊ ሓደጋ ከይጋጥም ስግኣት ከም ዘለውን ተመላኺቱ ኣብ 1986 ከም ቆጻጽራ ፈረንጂ ኣብ ቸርኖቤል ዘጋጠመ ኒኩለራዊ ሓደጋ ክሳብ ሕዚ ኣብ ዓለማዊ ድሕነት ኒኩለር ዓብይ ትምህርቲ ኮይኑ ይርከብ إيران متابب هرمز نمخفاتن كوينات نمقراطن حدش وطن سلام كم زقربت تحبيرهم إيران متابب هرمز نمخفات نتزكايد زلو كوينات نمقراطن نتي أكاتع زخونه نيكولاراو زرب نمنواح حدش وطن سلام كم زقربت مع قناة زينا تسبسيبن كم تسبساب عالم لخزينا مع قناة زناي سلام إمامة بباكستان شمقالاينت ناب أمريكا زقربايو أتوطن سلام أب ممعبال يورانيوم نزلو فلليات نجزيو نقود نزقدف اجد حيل بحر أمريكا زلعلن نقدي ناب نبرز ملسن سممع نمبصح زعلم مخانو تقليصوم بمسرت اتامامه اتسممع مقراط تخصي ننوح اوان كنواح وي قوام كخون كم زخلن اتنيكولراو زرب دما مصابو بهرمز مستخفتن اتجد حيل بحر مستلعلن طرايز جمر تبايلوم نزل سعيبو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أبزق تصل وسانتاتو مس بايتو تصطتو كزرارب تتصبيت كم زتجبره تقليصوم ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢራን አባስ አራቅቺ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት ኣብ ኢስላም አባድን ኦማንን ድሕር ዘካየዶ ዝርርብ ምስ ፕሬዝደንት ሩሲያ ቭላድሚር ፑቲን ንምዝታይ ናብ ሩሲያ ከም ዝኣተወውን ተፈሊጦሎም ኢራንን አሜሪካን ነትግጨት ንምቁራጽ ንምዝርራብ ቀጻለ ጻዕርታት ኳን ተገበራ ምሕደራ መጻብ ሆርሙዝ እገዳ ኃይል ባህር አሜሪካን ጉዳይ ምህብታም ዩራኒየም ኢራንን ግን ክትዓተን ይቀጽላለዋ بعلن زخلا روبوت تاكسيتات اب غدناتات لندن كزاورا مجمارن
ኣሜሪካዊ ኩባንያ ኣፍሊጡ እተን ባዕለን ዝዝወራ መካይን ካብ ዝሓለፉ እዋናት ጀሚረን ኣብ ርእሰ ከተማ ለንደን ዝጸንሓ ኮይነን ክሳብ ሕዚ ግን ኣብ ትሕቲ ማንዋል ቁጽጽር ናይ ድሕነት መራሕቲ መካይን ነይረን ሕዚ ዋላ እኳ ንመከላኸሊ ኣብ መንበር መራሕ መኪና ኮፍ ኢሉ ሰብ እንተሃለወ ብኣርቲፊሻል ኢንተሊጀንስ ይቆጻጸሩ ከም ዘለዉ ኩባንያ ዋይሞ ገሊጹ እቲ ኩባንያ ደቂ ሰባት ነተን መካይን ኣብ ጽርግያታት ለንደን ብ10 ሽሓት ማይላት ከዝውርወን ጸኒሖም እዮም ዝበለ እቲ ጸብጻብ ከም ገለጻ ኩባንያ ዋይሞ ዝቕጽል ስጉምቲ ናብ መንግስቲ ብምቕራብ ክጸድቕ ብምግባር ኣብ መወዳእታ ዝዓመት ሙሉእ ብምሉእ ርእሱ ዝኸኣለ ግልጋሎት ከም ዝህብ ኣፍሊጡ ኣሎ ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ኣብ ዝተኻየደ መጽናዕቲ ከም ዝሓበሮ 59 ሚእታዊ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ባዕለን ዝዝወራ ታክሲ ምዝዋር ምቹውነት ከም ዘይስምዖም ክሕብሩን ከለው 85 ሚእታዊ ድማ ተመሳሳሊ ዋጋን ምቹውነትን ዘለዎ እንትኾይኑ ካብ መራሕ መኪና ዘይብላ ስሩዕ ታክሲ ንመረጽ ከም ዝበሉ እቲ ጽንዓት ገሊጹ ዘበን ወለድ ቴክኖሎጂ ንግዘን ጉልበትን ደቂ ሰባት ካብ ረብሓን ስራሕን ወጻእ እናገበረ ይኸይድ ከም ዘሎ ይግለጽ ኣሎ ኣብ መወዳእታ ዜና ቲቢኤስ ቲቪ ስሩዕ ፈነወ ካብ ዝጀመረሉ እዋን ፈሊሙ በብወርሑ ፍሉይ ናይ ትኹረት ኣንፈትና ነጸረ ዜናን መደባትን ቀሪጹ ኣብ ምፍናው ምጽንሑ ይዝከር እዚ ሒዝናዮ ዘለና ወርሒ ሚያዝያ ኣብ ትግራይን ዝሓለፉ 5 ዓመታት ዝቐጸሉ ዓበይቲ ህዝባዊ ጸገማት ሕዚ እውን ስፍሓትን ዕምቆትን ወሲኾም ይኸዱ ምህላዎም ስዒቡ ይፈርስ ዘሎ ክብሪ ብሄር ይሃስስ ዘሎ ድሙቕ ታሪኽን ይብተን ዘሎ መንነታዊ ባእታን ስግኣት ኩናት ተሓዊስዎ ክፈጥሮ ዝኽእል ውድቀት ኣብ ምእራም ዘድሀበ ኮይኑ ናሃረ ኩናት ንምክልኻል ባይታ ሰላም ንምስፋሕን ክምቹ ኣብ ኣገዳስነት ሳልሳይ መገዲ ክጽመድ እዩ ባህር ልሂቃንን ፖለቲከኛታትን እታ መንግስትነት እትጠልብ ዘላ ትግራይ ጸገም ትግራይ ኣብ ትግራይን ብደቂ ትግራይን ኣብ ክንዲ ንምእላይ ምፍታን ሕቀ ተረኻት ገሊኡን ሰሜን ገሊኡን ደቡብ ተፈናጭሉ ናሃረ ፖለቲካና ብተኽንታት ተቃርኖታትን ረብሓ ህዝቢ ሒዞም ብዝኸዱ ጎነጻትን ዝግለጽ ኮይኑሎም ኣብዚ ከምዚ ዝበለ ምፍንጫል ማእኸሉ ትግራይ ዝገብር ንዝደልዮ ረብሓን ዝምድናን ድማ ምስ ሰሜን ይኹን ደቡብ ኣብ ተመጣጣኒ ሚዛን ኮይኑ ርክብ ዝምስርት ፖለቲካ የድሊ እዚ ድማ ሳልሳይ መገዲ ኢልካ ምጽዋዕ ይከኣል ትግራይ ካብ ተኣትያቶ ዘላ ኩሉ መድያዊ ጸገም ክትወፅን ህዝብና ናብ ግቡእ ክብሩ ክምለስን ኣብ መንጎ ኣሕዋት ዝህሉ ሰነያ በዚ ሳልሳይ መገዲ ኣማእዚንካ ብምምራሕ መጠሻ ህዝባዊ ባይቶ ትኹረቱን ኣብ ዝገበረ ኣንፈት ቃልሲ ንምእታው ቲቢኤስ ጠቕላላ ዜናን መደባቱን በዚ ዝተቃነዩ ክገብር እዩ እዚ ፍሉይ ኣገዳሲ ኣጀንዳ እዚ ንሎም በዚ ስዕብ ሓሳብ ክንጥምቶ ናይና ድሌታ خذكوت تسقيمنا ناسي نهزب تجري تأيو دليتو نهزب تجري دليتو حنت تأيا زخونا أكل لي بأسلا سلامي أنا يسخي ما بزي أكفينا نوقع لنا خلتش حنا 10 سلستن زي أين رخان نيرا حكي سلامي خاني نيرو الموت اللي رقف هزون هزول أوكي سلام مسرقاقص خالوت بوليتيكاوي روحاتات بيراو روحاتات كترقاقص تقلي خنا أمنا تمزابلتي نابوت أم كملسو جزءاتنا كملس قال تسقمو زيهم بسلام تفتينهم أي فلت خذل أبنا تايتو لله جزاوي من محدارس بأبي اللي من راح حيو ويسلوا الجبر وبتقع نشعبية ورقي لو سألوا جزعتو لله عبد ربح من بر عفتنا جزاوي من محدار حلافنة لو على سبب قال له إلي حسبنا أنا تمازالتنا كملسو قترنا يتل سرحها جزاهم محدار لنا إلى يحسب جزاتنا كملس قترنا يتل لسرح جزاهم محدار إلى يحسب فرزات ماتر حوحتون زي سرحني إلى الحسب عوي جنكو حوحت ريحات وانها سيرتيفيكيتنا ما أزي كنتم ملسولنا جواي ما أزينا نجبر لتحدك حدا والخوة زي والخوة تحدق مدحرحر والخوة لو عنك أوكي صوت أي كلها كدليل لزوم دليتنا زيهم بسلام كم سألنا الخيل من سنة عايشين ولا لا ناي تقرأ روحاتات سي بسلام لمرق قاعس تفتينه أي فلتني له هذا حد يو كلنا قرقيرو نعلو مش شقات وديو كي تساق علو كأن حلو تايبل جزاتنا كوي ملو سلنا غزن واقع له أي تفل تايمو كيرخا حنت مريت كم حدر مسل لي ولا أكل معراو تقراي بهالمول تورر هزوي نعم حدر الليل تهيل خيو حتى خطي خامي بصور بجبن وين كتحتتني رقا أو تقراي مالت سلست قال لك على له لنا تقراي روحة بسلامة بوليتيكا قالسي لك قالس منقستي يبلنا السو نفتر دحارة حدا خوينا بو مكرنا كم مساوينا خلو تمارات تاتنري خذ كن همزو قراي قلعه من نجار كيفتنا وكل شيء على بوكسي لا بنتني لا موقعبنا من بنهزب تقراي دم مالتي بنهزب تقراي خساره عين عموتي مالتي صوت اي كل كادلي تمواصنا
ኣብ ጥንኩር ግዚያዊ መንግስቲ እንደገና ምጥያሽ እዩ ኢለ ይሓስብ ኣተሰላም በለኺ ክልተ ደቅና ነዋዲኺ ውልድን ዋላደ ነባልዕኺ ዓዲ ሓወስ ነይሩ ዓዲ መርዓ ዓዲ ዓበይቲ ዓዲ መንእሰይ ነይሩ ዓዲ ቆልዓ ዓዲ ተስታይ ነይሩ ዓዲ ጣዓ ኣንታ ዝኩሉ ናበይ ኣሎ ህዝብና ሰላም ይበል ኣሎ ክቡራትን ክቡራንን ሎሚ ዘዳለናዮም ዜናታት ኣብዚ ኸንቢትና ኣለና ምስ ዜናታት ሰዓት ሓቢረኩም ጽናሕኹናትና ኢልፈለቀ ነይረ ሕዚ ድማ ምስ ዝተረፉ ምድለዋት ቲቢኤስ ቴሌቪዥን ሰናይ ጻንሒት ክኾነልኩም ይምነ ሰላም